عليكم فيديو جديد على قناة كوزين خديجة باها، دائما مع الوصفات السهلة والاقتصادية. وصفة اليوم ان شاء الله نشارك معكم مملحة اللي هي ميني تاكو رائعة بزاف بحشوة لذيذة ما تشبعوش منها. تبع معايا المقادير، نبداو على بركة الله. في مقيلة درت كمية ديال زيت الزيتون، ممكن تستعملوا زيت نباتي ولا تخلطوهم، ودرت بسيلة وحده اللي متوسطة، وغادي نشحرهم مع الملح والبزار وفص واحد ديال الثوم. ما بغيتوش تستعملوا هاد الثومه هذه، ممكن تستعملوا 4 معالق صغيره ديال الثومه بودر. صافي هذه العطيه اللي غادي نديرو في الاول: الزيت، البصله، الملحه والبزار وفص واحد ديال الثومه. كنحركوا هاد البصله مزيان مع العطريه والزيت وتنخليوها تشحر، غطيوها ولا بلاش، المهم ما تضيفوا لها مال حتى شي حاجه. كنبقى حتى كطيب البصله فحال هكا كما كتشوفوا، كنستمروا في التحرك، ما كنحيدوش يدينا نهائيا. بعد ما كطيب البصله واللون ديالها كيولي ذهبي، عاد كنضيفوا الكميه ديال الكفته. هنا الكميه كتكون اختياريه، وبالنسبه للكفته من الاحسن تشريو اللحم مهبره وطحنوها وزيدوا معها شويه ديال الشحمه. عمركم تشريو الكفته مطحونه نهائيا، سواء ديال الكفته ديال اللحم بقري ولا غلمي اولا الكفته ديال الدجاج نهائيا. كنعاود ناكد لكم: شريو اللحم مهبره وطحنوها مع شويه ديال الشحمه. صافي هنايا كنبدا نطيب ديك الكفته شويه بشويه بهكاك بهاد الطريقه هذه كما كتشوفوا. من بعد ما كطيب مزيان الكفته وكيدخلها الطياب، عاد غادي نضيف عليها هنا كميه ديال الشامبينيو طري. هنا درت 3 د الحبات ديال الشامبينيو اللي كيكون الحجم ديالهم متوسط، ماشي دوك الكبارين وماشي دوك الصغارين بزاف. هنايا الكميه ديال هاد الحشوه هذه كتبقى اختياريه على حسب شحال ديال ميني تاكو بغيتو تستعملوا، ولا في اي حشوه بغيتو تصنفوها. من بعد هنا ضفت شويه ديال الصوص الصوجا، غير شويه كما كتشوفوا، وذوقوا الملحه، لان الملحه ضفناها في الاول، وحاولوا ما تكثروش الصوص الصوجا باش تجيكم المذاق متوازي. كنعاود نخلط مزيان حتى كطيب ديك حتى كيطيب داك الشامبينو. من الاحسن ديروا طري، ما تشريوش شامبينو معلب نهائيا. شتي واخا ما تلقاوش هذا الشامبينيو طري، ما ديروش داك الشامبينيو معلب، ما عنده حتى مذاق نهائيا. ممكن تعوضوه باي حاجه، عوضوه حتى بالخضره وما ديروش داك الشامبينيو المعلب اولا الفطر المعلب. من الاحسن الفطر الطري. صافي اخر حاجه كنضيفها من بعد ما كطيب الحشوه هي شويه ديال الربيع، القزبور ولا المعدنوس، ولا غيستعملوا غير المعدنوس. انا درت المعدنوس فقط، غير شويه، واحد المعلقه كبيره. صافي. وهنا راه ما تنديروش الماء الحشوه نهائيا، كطيب على نار مهيله ولا متوسطه حتى كطيب لنا المكونات ديالنا كاملين. واخر حاجه ضفتها شويه ديال القشده الطريه، تقريبا واحد 100 مليلتر. هاد الصغيره كيكون فيها 200 مليلتر، درت غير نص ديالها. صافي. ولا ممكن ديروا ياغورت طبيعي، اولا ديروا هذيك الجبن اللي بحال كيري ولا فيلادلفيا، المهم اللي عندكم استعملوه. الا غديروا كيري ولا فيلادلفيا حتى الاخر حتى طيب وزيدوه. اما بالنسبه للكريمه خصكم تضيفوها والحشوه ديالكم باقا كطيب. صافي. من بعد ما كتعقد لينا هاد الحشوه هذه، كنخليوها على جنب تبرد، وكندوزو هنايا الخبز ديالنا د الطاكوس. انا استعملت هاد الصغارين هادو، راه كاينين كبار من هكا، وكاينين كذلك اللي فيهم كميه كثيره، وكاينين اللي فيهم كميه قليله، سواء في الحجم الكبير اولا في هذا الحجم هذا متوسط، وكاين عاود حجم اقل منه. صافي. كناخذوا هنا سيركل، ديروا الحجم ديال السيركل اللي بغيتو، كاين الصغير وكاين المتوسط وكاين الكبير. ديروا شوفوا نتوما الحجم اللي بغيتو على حسب الكميه اللي بغيتو تخرجوا. صافي. كنقطعوهم كامل على هذا الشكل هذا. بالنسبه لهذا السيركل ما باش يقطع ليا هكا جوج فوق جوج، كنقطع غير وحده بوحده حتى كنسالي الكميه كامله اللي عندي. هذه هي الكميه اللي حصلت عليها. راه الا قطعتهم في سيركل صغير من هكا راه غتحصلوا على كميه اكثر. هنا بالنسبه للمول دهنته بشويه ديال الزيت كما كتشوفوا. المول ديروا اللي بغيتوا، استعملوا هذا زجاجي، استعملوا طويل، استعملوا اي مول عندكم، وكيف ما بغيتوا تشكلوها شكلوه. صافي. الحشوه ديالنا هي بردات، غادي ندوزو دابا نعمروا هاد ميني تاكو، وغتشوفوا معايا الطريقه باش غادي نشكلهم في هاد المول هذا الزجاجي. هنايا خديت هاد الخبيزات هادو ولا هاد الميني هاد التاكوس هذا. غادي نبداو دابا على بركه الله. خديت انا اول وحده غادي ندهنها بشويه ديال المايونيز، ممكن ديروا صوص الجيريا ولا صوص اندلس. هنا لي صوص كيبقاو اختياريين، دهنوا دوك الخبز ديال التاكوس من الاول بالصوص اللي بغيتو. كذلك ممكن ما دهنوهمش ولا ديروا حتى صوص ديال الفرماج، اللي عندكم الفرماج دهنوا اللي بغيتو دهنوا. اول وحده كنحطوها بحال هكا وتنوقف وحدها واحد جوج كيسان باش تشد لنا الفورمه ديالها كما كتشوفوا. كندوزو للثانيه، كندهنوا حتى بشويه المايونيز، وكنديروا واحد الكميه ديال الحشوه ولا كميه الكفته بالشامبينيو على الطريقه هذه، وكنحطوا وحده اخرى حداها. وكذلك ممكن دهنوهم كاملين بالمايونيز ولا صوص اللي بغيتو، وكتبداو تعمروا عاد كتستفوا. يعني نتوما خدموا براحتكم وخدموا كما بغيتو ديروا.
المهم تكونوا موجدين كلشي حداكم، المول، هاد الخبيزات ديال الطاكوس والحشوه تكون بارده، يعني كلشي يكون واجد حداكم بحال الطريقه هذه، وحده حدا وحده حدا وحده، وكتكاليوهم بهاد الكيسان ولا اي بحاجه باش ما كيتفتحوش. طريقه راه ساهله، راه ما فيها حتى شي مجهود ولا تماره. كتحطوا وحده حدا وحده وحده حدا وحده حتى كتساليوهم كاملين على هاد المول هذا. من بعد ما كنساليهم، اول حاجه كندهنهم هنايا بفرماج موتزاريلا، اولا كنرشهم من الفوق بالفرماج موتزاريلا كاملين، وعاد كنعاود عليهم فرماج هاد الصفر ولا ايدام ولا فرماج ديال التاج. من الاحسن تستعملوا احسن نوعيه ديال الفرماج موتزاريلا، وهاد الفرماج الصفر ولا فرماج التاج استعملوا نوعيه اللي كتكون زوينه، منها فيهم المذاق ومنها فيهم التعليكه. شوفوا، من الاحسن تزيدوا واحد شويه ديال الفلوس وخذوا حاجه مزيانه، احسن بكثير ما تاخذوا تنقصوا في الثمن وتاخذوا شي حاجه ما زويناش وما كتعلقش وما كتعطيش المذاق، بحال ما كتاكلوا حتى حاجه. هكا باش تجي المملحه ديالكم لذيذه بزاف وكتجي رائعه، ما تشبعوش منها على ضمانتي. جربوها وتبعوا غير المقادير وكلشي غيجيكم موادك. صافي، هنايا غادي ندخلها الفران على 180 درجه، فران مسخن من التحت ومن الفوق، وحطيتها في الوسط، والفران كيكون مشعل من التحت ومن الفوق باش كيتحمر داك الخبز ديال الطاكوس، وكذلك حتى داك شويه الفرماج كيذوب وكيجي معلك بزاف. هنايا هاد الطبيس الصغير غادي ندير فيه شويه ديال الصوص الجيريا، ممكن ديروا اي صوص كتعجبكم. انا كتعجبني بزاف صوص الجيريا مع هاد ميني تاكو. ودرتها هنايا في وسط هاد المملحه هذه، رشيت شويه ديال المعدنوس من الفوق كما كتشوفوا، وتيكون هذا هو الشكل النهائي. مذاق رائع بزاف، لذيذه لذيذه وكتجي معلكه. نتمنى تجربوها، انا متاكده غادي تعجبكم. وما تنساوش تشاركوا الوصفه مع الاصدقاء والحباب ديالكم. ونخليكم مع بعض الصور اللي كتشوفوا معايا هادو ديال الوصفات اللي عندي في القناه، تلقاو مباشره تحت الفيديو هذا. جربوهم حتى هما رائعين بزاف، ساهلين لذاذين وغينفعوكم بزاف. ان شاء الله رمضان على الابواب، توجدوهم في الفطور ديالكم وبالصحه والراحه. والسلام عليكم، فيديو جديد ووصفه جديده ان شاء الله، والسلام عليكم.